بونجور. دونك مرحبا بكم عاوتاني في هذه الحصه هذه كاتريام بارتي الكور ديال لي نوم كومبلكس. الوغ كما كنقول لكم دائما هاد لي نوم كومبلكس كندير فيهم حتى لي زيكزامبل و لي زيكزارسيس دابليكاسيون. يعني الا كنتي انتريسي بزاف بهذا الشيء وتبعتيه وفهمتيه مزيان ما يبقاش عندك مشكل في هذا الدرس. بليس لي زيكزامبل بطبيعه الحال غادي نديرهم من بعد، لي زيكزارسيس غادي نديرهم من بعد. اذا هذا لا كاتريام بارتي غادي نشوفوا فيها لي بروبريتي ديال لا فورم تريغونوميتريك. كنا شفنا لا فورم تريغونوميتريك المره اللي فاتت في الفيديو اللي قبل. اللي ما شافهمش يرجع يشوفهم هو الاول، يشوف ديك الفيديو هو الاول. لا فورم تريغونوميتريك خصنا نضبطوها. دونك الاساس هو الضبط. شي حاجه اي حاجه درتيها هو تضبطها، هذا هو الاساس في الرياضيات باش ما كيبقاش المشكل كاع. اذا هاد لا فورم تريغونوميتريك دابا خصك تعرف واحد الحاجه. لا فورم تريغونوميتريك كاينين دو بزاف ديال لي ميثود، ولكن جينيرالمون دو ميثود اللي هما تري امبورطونط. شنو هما هاد لي دو ميثود اللي هما تري امبورطونط؟ هما اول حاجه تعرف تطبق لي زيتاب من عادي، يعني من فورم الجبريك حتى تبقى الفورم تريغونوميتريك. ثانيا ممكن دير لي بروبريتي، ومن بين لي بروبريتي هما هادو ديال الضرب، ديال الاس، ديال القسمه، وديال البار، وديال المقلوب كاع. دونك اون جينيرال زد ان الا كانت مثلا عندك زد ان هي موديل ديال زد ان كوس تيتا بلس تيتا 1 نسميها بلس اي سينوس تيتا 1. هذا هو زد ان. وعندك زد 2 هذه تتسمى لا فورم تريغونوميتريك، هي هذه تيتا 2 بلس اي سينوس تيتا 2. قلنا on a dit que هاد تيتا 2 تتسمى ارغيمون زد 2. هذا الموديل ديال زد 2 تيتا 1 ارغيمون زد 1. دابا نشوفوا لي بروبريتي. الا درتي زد 1 مضروبه في زد 2 شنو تدير؟ الموديل تضربو في الموديل عادي ها هو، وبالنسبه لي زارغيمون تتجمعهم. يعني ملي تيكون عندك الضرب ديال زد 1 زد 2 كتجمع لي زارغيمون تيتا 1 بلس تيتا 2 بلس اي سينوس تيتا 1 بلس تيتا 2. الوغ الضرب، شوف الضرب هنا في لا فورم تريغونوميتريك كيرجع للجمع ديال لي زارغيمون. وهنا هاد بروبريتي هادي تتشبه لينا شي شويه الالان الضرب تيرجع للجمع. دونك لي لارغيمون بروبريتي ديال لارغيمون تتشبه شي شويه الالان. حنا اذا نكملوا هذه الاولى. الثانيه الا كان زد 1 على زد 2 دونك نفس الشيء. الموديل ديال زد 1 كنقسمو على الموديل ديال زد 2، ولكن بالنسبه ساشون كو زد 2 ديفيرون دو 0 بيان سور، موديل ديفيرون دو 0. الوغ هنا بالنسبه لي زونكل كندير تيتا 1 موان تيتا 2 بلس اي سينوس كنسبق لي الفوق تيتا 1 ديال الفوق ناقص تيتا 2. يعني لاحظوا هنا القسمه كترجع للموان بالنسبه لي موديول، بالنسبه لي زارغيمون. ولكن بالنسبه لي موديول داكشي اللي درتي على زد كديرو حتى على الموديول، داكشي اللي درتي هنا تديرو حتى على لي موديول. اما بالنسبه لتيتا الا كان الكسر ترجع موان، الا كانت الضرب كيرجع بلس. وهذا تيفكرنا في الالان وفي اللوغ اون جينيرال. هنا دابا زد 1 لا بويسونس ان، الا كان داك اس ان تدير الموديول ديال زد 1 لا بويسونس ان كوس تيتا 1 بلس اي سينوس تيتا 1. هنا واحد المساله مهمه. هاد الكتابات هادو ممكن يبانو لنا بشكل ساهل الا درنا لا فورم بولار. هادي تتساوي ايضا هي بلا فورم بولار هي موديول زد 1 وهنا تيتا 1. هذا تتساوي ايضا هو الموديول ديال زد 2 وهنا تيتا 2. دونك لاحظوا هنا هادو القواعد هما هادو اللي قلنا، هادو هما الثلاثه اللي قلنا. غنزيد وحده، غنزيد جوج، نزيد جوج. شنو هما جوج اللي غنزيد هادي ديال زد بار. زد 1 بار شنو هو؟ شنو كيتبدل؟ كيبقى نفس الكتابه. شوف زد 1 شنو هي؟ الا درتي زد 1 بار تيبقى نفس الموديول، حيت زد و زد بار عندهم نفس الموديول. هذه بروبريتي حتى هي ممكن ديروها، حتى هي مهمه وسهله ما فيهاش حاجه. زد تساوي الموديول زد بار، وكنا درناها قبل في لي بروبريتي في البارتي الاولى في الفيديو. اذا هذه الموديول ديال زد 1 بار، الموديول هو زد 1 والموديل زد 1. وبالنسبه لتيتا كترجع موان تيتا 1 بلس اي سينوس موان تيتا 1. يعني فورم تريغونومتريك ديال زد 1 الى تيتا كتبدل تيتا 1 كترجع موان تيتا 1. الا بغيتي دير زد 1 بار الا درتي فورم تريغونومتريك ديال زد 1 بار، هذه بروبريتي. واخيرا ديال القسمه 1 سور زد 1 ممكن ديرها ديريكتومون. الموديل هو 1 سور موديل زد 1. وبالنسبه لتيتا كيرجع كوس ديال موان تيتا بلس اي سينوس موان تيتا بحال الان.
الان ديال الان ديال واحد على اكس هي ناقص الان دو اكس. مزيان، هادي بروبريتي مهمين، وهادو الاولين هما اللي مهمين بزاف، هادو ثلاثه. هادو يقدروا يبانو الناس بشكل ساهل الا خدمنا بفورم بولار. زد 1 فوا زد 2 كدير بالنسبه للموديل كدير ليهم الضرب عادي، ولكن بالنسبه للريزارغيمون كتجمعهم تيتا 1 بلس تيتا 2. بالنسبه نفس الشيء هنا زد 1 على زد 2، الوغ الموديل تدير هنا زد 2 موديل تدير له الموديل زد 1 على الموديل زد 2، ولكن بالنسبه لتيتا كدير تيتا 1 موان تيتا 2. ثالث حاجه هذه الاولى، هذه الثانيه، هذه الثالثه. زد 1 فوا لا بويسونس ان دير الموديل لا بويسونس ان زد 1 بويسونس، وكدير ان تيتا كيرجع الضرب. هنا درنا طالون، هنا نسيت واحد الحاجه، هنا ان تيتا ان تيتا، هنا راه ان تيتا ان تيتا، هنا عاود كتبوها ان تيتا 1 ان تيتا 1، يعني الاس كيرجع الضرب. هنا الموديل تيبقى نفس الشيء، ولكن الاس كيرجع الضرب. هاد لي بروبريتي تري امبورطونط، بارفوا تحتاجوهم هما باش نجاوبو. اذا كاين ديمونستراسيون ديالهم بطبيعه الحال. دونك الى ناخذ اكزرسيس دابليكاسيون، اكزرسيس دابليكاسيون خدينا هاد ليكزومبل هذا زد هو هذا، هو مثلا هذا العدد 1 زائد اي على مثلا غاسين 3 بلس اي. انا نقول لكم هنا شنو غندير. انا غندير ديريكت لا فورم تريغونومتريك ديال الفوق وديال التحت، ساشون كو الخدمه ديالهم ساهله. انا نقول لكم شنو غادي نلقاو هي غاسين دو 2 كوس، غنلقاو بي سور 4. اللي ما فهمش هادشي ما عليه غير يعاود باش ما يجيش الفيديو، باش ما يجيش الفيديو هذا طويل، ما عليه غير يعاود الفيديو ديال لا فورم تريغونومتريك الاول، البارتي الاولى اللي قبل من هذه. وبالنسبه لتحت نفس الشيء. دونك غادي نعمل الموديل غيجينا هو 2، غيجينا كوس بي sur 6 plus i sinus ديال p sur 6. alors la forme trigonométrique facile نوصلوا لهادي. ودابا الا بغينا القسمه عندك forme trigonométrique sur forme trigonométrique, comment je peux calculer ça؟ شنو كندير لو موديل sur le module racine de 2 sur 2 هذا على هذا. وبالنسبه لي زونغل كندير p sur 4، كندير هادي ناقص هادي p sur 4 moins p sur 6. هذه هي لا بروبريتي اللي قلت قبل. بالنسبه لكدير القسمه كدير لي الفوق ناقص لي التحت بالنسبه لي زارغيمون. مزيان، اذا فورم تريغونومتريك غتكون ديال هذا العدد هو هذا كوس. هنا الا وحدتي المقامات 6 ناقص 2 ناقص 4 هي 2 بي مقسومه على 12 هي بي على، دونك واخا هي 2 بي مقسومه على 24 باردون. هنا اي سينوس ديال نفس الشيء 2 بي سور 24 واحد المقامات عادي. الوغ غتعطيني هادي غاسين دو 2 سور 2. هنا عطيني كوس بي سور 12 بلس اي سينوس بي سور 12. الوغ عطاتني واحد لونغل اللي ماشي ايزويال. دونك شوفوا بهادي بروبريتي بارفوا اون طومب سور لي زونغل ماشهم ايزويال، وهادي كنحتاجوها جوستومون بور ديدوير لي فالور ديال كوس ديال بي سور 12 و سينوس ديال بي سور 12. يعني كاينه اون كيسيون هنا، ريفليشي شي فو فهاد لا كيسيون هادي. الا قلت لك ديدوير السؤال هذا وشوف كيفاش تجاوب عليه. ديدوير كوس بي سور 12 سينوس ديال بي سور 12 هنا. اذا لاحظوا هنا درنا بروبريتي. كاينه طريقه اخرى في عوض نديرو بروبريتي، كاينه طريقه اخرى ولكن بارفو ما تكونش خدامه. بحال هذا المثال هذا ما كتكونش خدامه، حيت بي سور 12 ما يمكنش تلقاها بطريقه الاخرى. الطريقه الاخرى شنو هي؟ هو تدير فورم الجبريك ديال هذا. حنا عارفين كيفاش نديرو لا فورم الجبريك، اللي تكون اي في المقام تنضربو في الكونجوغي. الوغ هنا عندي غاسين 3 بلس اي، ضربنا في كونجوغي هو غاسين 3 موان اي، غنلقاو اون فورم الجبريك ا بارتي من لا فورم الجبريك. دونك اون فا ريفير لي ميم زيتاب كنا ديجا في لا بارتي ديال الفيديو اللي قبل باش نلقاو لا فورم تريغونومتريك، وغادي نلقاو في الاخر نفس الشيء، ولكن ما غادي نقدروش الصراحه لان لونغول ماشي ايزويال. بي سور 12 ما كايناش في ديك الطابلو. بي سور 12 ما مطالبينش بها نكونوا عارفينها في الامتحان. بي سور 12 يقدروا يقولوا لنا ديدوير، وهذا السؤال هذا ترشحوا انا في الامتحان بزاف وخصوصا سورتو هذا. دونك بي سور 12 ولا بي سور 8 ولا 3 بي سور 8 ولا شي حاجه بحال هكا. اذا هذا البارتي هذا اكزامبل درنا فيه هذا الاكزامبل هذا. ناخذ ان اوتر اكزامبل مثلا دوزيام كيسيون اللي غتكون شي شويه صعيبه ولكن غادي ترجع سهل. مثلا زاد هو هذا، زاد هو هذا لو نومبر، زاد هو هذا، زاد هو 1 بلس باغ اكزومبل 1 ولا نديرو حاجه اخرى 1 sur 2 racine 3 sur 2 i.
1 sur 2 racine 3 sur 2i. Montrer que z à la puissance 2018 ou bien 2022 appartient à R. هنا normalement باش نحسبو z à la puissance 2022 c'est une question c'est نقدر نقولو très difficile باش نحسبو z à la puissance 2022 surtout بالنسبه لينا ما عندناش هاد الايدنتيتي ريماركابل هادي ما عندناش لا بينوم دو نيوتن وصعيب حتى الا بغينا نستعملو لا بينوم دو نيوتن صعيب شي شويه. دونك باش نبينو هاد العدد ابارتيان ار هنا ديجا في واحد لا كيسيون بحال هكا قبل في الفيديوهات اللي قبل، شوفوها في الفيديوهات اللي قبل، ولكن هذيك الميثود ما خداماش هنا. حنا دو توت فاصون كنجربو كلشي ولكن ما خداماش هنا. شنو هي لا ميثود؟ هو نديرو زد اس 2020 نحسبوها الباغ ديالها ونلقاوها هو نفسها، ولكن هنا حتى الا بغيتي تحسب الباغ ديالها غتبان لك ماشي هي نفسها، ما بيناش، ولا نفسها ولكن ما غتبانش. دونك حتى الا بغيتي تزيد تحسب زد على بويسونس 2020 زعما تكتبها ودير ليها الباغ ديالها باش تلقى هي زد باغ، حيت اون سي ديجا كو سي زد ايكال زد باغ الوغ نيسيسيرمون زد ابارتيان ا ار. تري بيان. هنا شنو هي لاستيوس؟ فين ما نشوفو شي كيسيون فيها بحال هكا الاس كبير نفكرو في لا فورم تريغونوميتريك ديال هاد العدد، يعني بلا فورم تريغونوميتريك كترجع ساهل الكالكول ديال لا بويسونس، ولا لا فورم اكسبونونسيال ولا لا فورم بولار. حنا لي بروغرام اللي خصنا نسيو نكونوا عارفين فورم تريغونوميتريك فورم اكسبونونسيال. الوغ هنا باش نبينو هاد زد على بويسونس 2020 بارتيان ار يسوفي نحسبوها بلا فورم تريغونوميتريك. اون يعني نديرو لا فورم تريغونوميتريك اون زد بالنسبه لا فورم تريغونوميتريك، سوا نعاودو للناس لي زيتاب، سوا il suffit de remarquer هادو 1 sur 2 racine 3 sur 2 دائما ممتدرين نلقاوهم عندنا في الطابلو معروفين دائما تنصادفوهم، يعني انت في الامتحان تكون فايت لك تعرفهم ما تشوفهم بلا ما دير لا موديل الاول. الموديل باين هو واحد، يعني تكتب هذه غير كوس ديال اش ديال بي سور 3 بلس اي سينوس ديال بي سور 3. ماشي مشكل غدير بحال هكا، غديرها ديريكتومون لان هذه باينه كوس بي سور 3 ولا سينوس بي سور 3 وهذا وما يسولكش علاش، وغدير 1 الموديل هو 1 مزيان. إذا 1 فاكتور كوس بي سور 3 بلس إي سينوس بي سور 3 واحد إيزويال، هادي فالور إيزويال معروفين دونك محتاجش كاع ندير الموديل ما لقيت والو دونك هو 1 حتى إلا حسبتي غتلقى فريمون 1. دونك دابا غادي نرفعو أس 2022. نرفعو أس 2022 كيفاش كنديرو؟ شديتي هاد العدد 1 كوس بي سور 3 بلس إي سينوس بي سور 3 هادو كامل غادي نرفعو أس 2020. باش كنرفعو أس 2022 باش كنرفعو أس 2022 شنو تنديرو لا بروبريتي اللي عندنا اللي درناها قبل. اذا شنو كنديرو زائد أس 2022 ايكال هنا بالنسبه للموديل تا هو كنرفعو أس 2022 راه قلناها قبل. رجع شوف البروبريتي والكوس كيرجع الضرب هاد بي سور 3 هاد الارغيمون كيرجع الضرب 2020 كيرجع 2022 مضروبه في بي سور 3 بلس نفس الشيء بالنسبه للسينوس 2022 مضروبه في بي سور 3. تري بيان. دونك فينالمون 1 بلس اي عدد هو 1 الكوس هادي شحال؟ دونك هنا غتعطينا 674 بي بلس اي سينوس ديال 674 بي. هنا شنو عطينا؟ هادي غنحسبوها بالكالكولاتريس، عطينا كوس ديال ممكن نحيدو اي عدد بيغ ممكن نحيدو راه كوس زيرو هادي 674 بي كلها بيغ ممكن نحيدها بيغ مع بي ممكن نحيدو بلس اي سينوس حتى هنا ممكن نحيدو هو زيرو. نستعمل الكالكولاتريس نفس الشيء يعطيني 1 كوس زيرو هو واحد زائد اي سينوس زيرو هو زيرو. هادي احسن نكونو عارفينهم. دونك هذا 1 فوا اي دونك عطينا 1 ابارتي الاخ دو احنا حسبنا زائد أس 2022 راه حسبناه الصراحه ولقيناه هو واحد راه كاين تمن او ميم بوزيتيف ابارتي الار بلس. لا ديرنيير بارتي غيكون فيها الا كان فيها ديال الضرب حتى هي بحال نفس الشيء. دونك ميرسي لو فوتر اتونسيون ونتلاقاو في فيديو الجاي غنشوفوا واحد لي كا بارتيكولي وغنزيدكم شي اكزامبل في الضرب ولا فون تريغونوميتريك. دونك غنشوفوا في لي زيكزيرسيس حنا نزيدو نضبطو هادو لي بروبريتي، ولكن كننصحكم تعاودوا هاد الفيديو حتى تضبطوا هادو مزيان. هاد الفيديوهات بجوج لا فون تريغونوميتريك راه نيسيسيرمون كاينه في ليكزامان.